في ميلانو. انا jamais شفت صومالي يبات برا، والله يا خاوتي الصوماليين ما يباتوش برا. الصوماليين وعندهم شركات وعندهم des hôtels تاعهم وعندهم كذا وكذا وجمعيات وصالات و des salles يتلاقاو فيهم ويتشاوروا فيما بينهم، وجعلنا الامر بينكم شورى. واحنا غير احنا الجزائريين، كل واحد حاسب روحه قافز، كل واحد حاسب روحه رومبو، كل واحد يقول لك انا يا اتكلم العربية جيدا، كل واحد يقول لك je parle français très bien très bien لانني parle français. كل واحد وكيفاش يخرط على جدنا خاوتي. اذا ما تخليو حتى كلب يحشيها لكم، واحد ما يحشيها لكم. الحراك هذا ما هو حتى تاع طحان، الحراك هذا تاع الشعب الجزائري كامل. شتوا بعينيكم خاوتنا واش قاعد يصرى لهم في البلاد. السيد خونا بلال هذاك خش عامين حبس من اجل كلمة حق، خرج كي السلوقي مسكين، خرج وكانه من الجماعة هذوك، شفتوا من الجماعة هذوك مساكن اللي 25 سنة وهما تحت الارض في القليعه. توفيق ويضرب يضرب يضرب في البيفتيك كما يقولها الاخر، ويضرب في البيفتيك. ها توفيق الكلب الطحان وخالد نزار المرخص طحانين يضربوا في البيفتاك. ها وخاوتنا الرجال مساكن عامين حبس، خرج كي السلوقي يا خاوتي، وكأنه ضرب 25 سنة، وكأنه ضرب 25 سنة سجن. يريدون الانتقام من الرجال الأحرار الحقيقيين. من هذا المنبر احيي خونا بلال ونقول له في ميزان الحسنات باذن الله. والله ما رانا ناسين خاوتنا، والله ما رانا حابسين في الجالية خاصة، والله ما رانا حابسين باذن الله، والله لن نتوقف ابدا. سبحان رب العالمين خاوتي على الشعب الجزائري في الداخل، تنظيم نفسه وتنسيق مع الاحرار.